السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من مطبخ إسراء. نتمنى تكونوا في تمام الصحة والعافية وفي أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا ميني مسمن اللي كندخلوه الفران، تيجي رائع كيف تشوفوا. حشوة اللي هي بسيطة ولذيذة. قبل ما نبداو الفيديو ما تنسوش ديروا لي لايك وتخليوا لي التعليق ديالكم، بارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء، واللي تيزور القناه لاول مره يتابونا في القناه ويفعل الجرس باش يوصلوا جديد ديال الوصفات، ويبارطاجي الفيديو مع العائله والاصدقاء في مواقع التواصل الاجتماعي. غادي نحل وحده باش تشوفوها كيف تجي. غتجي مورق وما تجيش فيه العجينه بزاف. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. ندوزو المقادير والطريقه. غادي نحتاجو 2 حبات ديال البصل يكونوا كبار اللي قطعناهم طرونش كبار، مع 2 فصوص ديال الثوم، مع 2 حبات ديال الجزر مقطع محكوك عفوا. هنايا عندي كميه من صدر الدجاج، فلفله خضراء مقطعه، زيتون اخضر، التوابل عندي الملح، الابزار، سكينجبير والخرقوم، واحد الطامه ديال البنه تاع الدجاج، وباكيه ديال الشعريه الصينيه ديال 3 دراهم ونص، قزبر ومعدنوس والزيت باش غادي نطيبو. غادي ناخذ واحد المقلاة غادي نوضع فيها البصل مع الثوم مع القليل من الزيت. ما تكثروش الزيت حيت الحشوات باش ما كيبغوش الزيت بزاف باش ما يبداش يخرج لينا. غادي نضيف صدر الدجاج، هنا الملح كتبقى على حساب الذوق ديالكم. غنضيف الخرقوم، عندي نص معلقه ديال الخرقوم مع نص معلقه ديال السكينجبير وراس معلقه ديال الابزار. غادي ناخذ كاسرول اللي درت فيها الماء سخون اولا غلا ونضيف عليه الشعريه الصينيه، ندير معاه قبيصه ديال الملح، نخلوها على جنب. وغادي نضيف على الحشوة الجزر مع الفلفله، نخليهم يتشحروا مزيان. ضروري هنا الحشوات ضروري ينشفوا من الماء. وغادي نضيف عليهم غادي ناخذ ديك الشعريه نصفيها مزيان من الماء ونقطعها. غادي ناخذ قراطه اولا قطعه وندير لها نقطعها بالموس. كيمكن لكم ديروها نقص، انا غادي ندير لها هنا العشوار باش تقطع لي مزيان. وغادي نضيفوها على الحشوة. غادي نزيد انا البزار والسكينجبير والزيتون اللي قطعنا والمعدنوس غنخليه هو الاخر. غادي نضيف ضمه ديال كنور ولا ضمه البنه، نخلطها مزيان تدخلي في الحشوه. كتشوفوا الحشوه راه نشفت من الماء مزيان، وملي غادي نضيفوا عليها الشعريه راه كتشرب داك العطريه. نضيف المعدنوس والقزبر ونخليهم
على جنب حتى تبرد لنا الحشوه، وندوزو باش نحضروا العجين. العجين غادي نحتاجو ليه نص كيلو ديال الدقيق الفورص مع خمارة حمراء بيضة، كاس ديال الدقيق الفينو، عندي هنا رابعة ديال الماء اولا الماء دافئ باش نعجنو. غنضيف معلقة صغيرة ديال الملح مع معلقة كبيرة ديال سنيدة، وغادي نضيف الدقيق الفينو ونزيد عليهم معلقة ديال الموطارد صغيرة كتعطيها مذاق زوين. غادي نضيف معلقه ديال الزيت المائده وخماره حمراء باش يجينا رطب. غادي نزيد كاس ديال دقيق الفينو، حبه ديال البيض اولا بيضه، وغادي نجمع العجين ونبدا تنضيف الماء. هنا العجين ما نديروه ما قاصح ما مرخوف، بحال العجينه ديال المسمن. انا ضفت ربعة ديال الماء كامله وغادي نبقى تنعجن. تعرفوا الدقيق الفينو تيشرب، غادي نبقى مستمره هكا حتى يتجمع ليا العجين، وغادي ندلكها. ندلكوها مزيان باش تبقى لنا رطبه. وكيف العاده ندير ليها قليل من الزيت ونغطيها بلاستيك غذائي ونخليها ترتاح. غادي ندهنها بالزيت ونخليها ترتاح واحد شويه. من بعد ما ارتاح لي العجين غادي ناخذ واحد الصفيحه اللي غادي نوضع فيها الكويرات، نستعين بقليل ديال الزيت ونقطع كويرات اللي يكونوا صغار باش يجيونا صغار على حساب القياس اللي بغيتو نتوما، يا اما كبار يا اما صغار. انا غنديرهم انا باش يجيوني صغيورين. نبقى مستمره حتى نقطع العجين ونغطيه بلاستيك باش ما ينشفش ليا. من بعد ما ارتاح ليا العجين غادي نبدا تنبسط في كل كويره. وانا راه الحشوه ضروري تكون بارده باش ما يتقطعش ليا العجين. انا ما جربتش الفيديو باش تبان لكم الطريقه. انا غادي نعطيكم جوج طرق على حساب نتوما اش بغيتو ديروا. غادي ناخذ واحد الكميه، انا درت معلقه كبيره ونوضعها في الجانب بهذه الطريقه، وغادي نغطيها العجين بالاطراف ونبدا تنبسط العجين باش ما تجينيش مسمن غليظ. نبدا تنلوي على هذا الشكل. نتمنى الطريقه تكون واضحه. ونوضعها في الصفيحه اللي درت لها ورق الفرن. نعاود نستمر نوريكم الطريقه. نضع القليل من الحشوه في الجانب ونغطي العجين بالاطراف ونلويها بهذا الشكل. هذا تيجوا رائعين، غير جربوهم.
هذه الطريقة الأولى. تكون مغيرة على مسمن الاخر، وبهذا الشكل تنوعو نستمر حتى نسالي الكويرات. وهذه الطريقة الثانية اللي غادي نوضع الحشوة في الجانب ونبدا تنلوي العجين. غادي نوريكم واحدة اخرى. نبسطوا العجين، نوضعوا الحشوة في الجانب ونغطيوها بحال تنلويو ونستمروا. كيف تشوفوا راه طريقه اللي هي بسيطه. وغادي نوضعهم كاملين. من نساليو العجين غنبسطها واحد شويه في الطاوه اولا في الصفيحه ديال الفرن باش يجيونا مقادين. غادي ناخذ هنا حبه ديال البيض اللي درت معها قطرات ديال الخل وندهن. هنا الفران تيكون سخون عندنا مزيان. ملي غادي ندخلو المسمن غادي نقصو عليه البوطه باش ياخذ لنا حقه في الطياب ما يتحرقش. ندهنوه مزيان باش يجينا الوجه ديالو مذهب. والتزيين تيبقى على حسابكم. انا هنا غادي نزينهم بشويه ديال الزنجلان، والاخرين غادي ندير لهم زريعه الكتان. كيف تشوفوا انا غادي نزينهم بزريعه الكتان. وهادو غادي ندير لهم الزنجلان وندخلهم للفران. وهذا هو الشكل ديالهم من بعد ما طابوا. غادي ناخذ دوك اللي خليناهم ما فيهم والو، غادي ندير لهم شويه ديال الكيتشوب مع الجبن اللي حكينا. تيبقى تزيين على حساب كل واحد. ونوضع كميه من الجبن. وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم، وبصحه وراحه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.